السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام وضيوفنا العظام وإخواني في الدين، إني أريد اليوم أن أملي أمامكم مشاعري وأحاسيسي حول اللغة العربية وأهميتها في دين الإسلام، فالتمس منكم أن تستمعوا بغاية من الشوق والنشاط. أيها الإخوة الأحبة، القرآن الكريم في آيات عديدة نوه بشأن اللغة العربية، فقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإخواني في الدين وطلاب العزيز، من عناية أعلام الأمة باللغة العربية قول سيدنا عمر: تعلموا العربية فإنها تزيد في المروءة، وتعلموا العربية فإنها من الدين. هذا من الخلفاء الراشدين، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. أبو داود عن العرباض بن سارية يقول سيدنا عمر: تعلموا العربية فإنها من الدين. شعبة يقول: وتعلموا العربية فإنها تزيد في العقل. عبد الملك بن مروان يقول: أصلحوا ألسنتكم فإن المرأة نوره النائبة، فيستعير الثوب والدابة، ولا يمكنه أن يستعير اللسان، وجمال الرجل فصاحته. وقال ابن فارس في قوله تعالى: خلق الإنسان علمه البيان، فقدم الله عز وجل ذكر البيان على جميع ما توحد بخلقه وتفرد بإنشائه من شمس وقمر ونجم وشجر وغير ذلك من الخلائق المحكمة. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، فقدم الله عز وجل ذكر البيان على جميع ما توحد بخلقه وتفرد بإنشائه من شمس وقمر ونجم وشجر وغير ذلك من الخلائق المحكمة. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. أيها الإخوة الكرام، وقال تعالى النبي: من أحب الله أحب رسوله صلى الله عليه وسلم، ومن أحب النبي العربي أحب العرب،
ومن أحب العرب أحب العربية التي بها نزل أفضل الكتب على أفضل العجم والعرب. وقال أحد العلماء إن الله لما أنزل كتابه باللسان العربي وجعل رسوله مبلغا عنه الكتاب والحكمة بلسان عربي، ولم يكن من سبيل إلى ضبط الدين ومعرفته إلا بضبط هذا اللسان، فصارت معرفته من الدين، كما قال عمر ملاك الإسلام: تعلموا العربية فإنها من الدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.